أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بكم في فقرة جديدة من برنامج روشتة. احنا عارفين مشكلة السعال والكحة وما يصحبها من آلام وإرهاق، سواء حد في البيت أو في أي مكان بيكون في صعوبة. تابعونا النهاردة مع برونكوتيك شراب بعد الفاصل. رجعنا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية مع برونكوتيك طبعا شراب آمن وفعال في رحلتنا النهاردة مع برونكوتيك شراب مهدئ للسعال والشعب الهوائية. برونكوتيك ما بين المكونات وطبعا دواء الاستخدام ونقل الاستخدام. طبعا يعد برون كوتيك من أفضل طبعا الأدوية اللي بتقوم بتهدئة السعال، كمان بيقوم بطرد البلغم. لو جينا نتكلم عن تركيب برونكوتيك، طبعا بتحتوي كل 5 مللي من هذا الشراب من برونكوتيك طبعا على الهيدرو برومايد الديكسترو ميسو فان، وبيكون ب 10 مللي، والجيفينيزين 100 مللي جرام. النهارده مهم جدا الخواص كوتيك. طبعا برونكوتيك بتتكون من مادتين فعاليتين لعلاج السعال، وهما طبعا لعلاج السعال، وهم طبعا الجوفينيزين وديكستروميزوفان. والجوفينيرين طبعا بيساعد طبعا على إخراج المخاط اللزج من الشعب الهوائية، مما يقوم بتسهيل طرد البلغم في حالة السعال الجاف. كمان برونكوتيك طبعا لا يقوم بتسكين الآلام ولا يؤدي إلى الإدمان. كمان برونكوتيك بيعمل على تخفيف حدة السعال وطرد البلغم، وذلك طبعا عن طريق طبعا فتح الممرات الهوائية. لو جينا نتكلم عن دواء استخدام برونكوتيك شراب، طبعا بيستخدم لعلاج السعال الناتج عن تهيج الشعب الهوائية، كمان بيكون طارد للبلغم. حد يقول لي في آثار جانبية وفي أعراض جانبية، يقول لك في أعراض جانبية. في بعض الحالات النادرة قد يحدث طبعا دوار أو اضطراب في الجهاز الهضمي زي الغثيان أو الصداع أو الطفح الجلدي. في موانع استخدام، نقول لك في موانع استخدام إذا كان لدى الشخص حساسية تجاه أي من مكونات برونكوتيك طبعا ما ينفعش استخدامه. في احتياطات أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية. حالات السعال المستديمة أو المزمنة اللي بتكون مصحوبة بإفرازات مفرطة ما ينفعش استخدامه. في حالة استمرار السعال لأكثر من أسبوع، أو طبعا عند ظهور مرة أخرى، ما ينفعش استخدامه. في حالتي الحمل والرضاعة ينصح باستشارة الطبيب كمان قبل استخدامه. كمان ما بينصحش باستخدام برونكوتيك طبعا للأطفال أقل من سنتين. جرعة وطريقة الاستخدام بيحددها الطبيب طبعا، لكن الجرعة الاعتيادية طبعا زي ما احنا عارفين بتكون للكبار والأطفال الأكثر من 12 عام من 5 مللي إلى 10 مللي من مرتين إلى 3 مرات يوميا. السعر طبعا سعر هذا الدواء بيكون طبعا سعره 9 جنيه 45 قرش، يعني 10 جنيه. لو نتكلم جرعة الأطفال طبعا بتكون 5 مللي جرام للأطفال أكثر من 6 إلى 12 سنة، 5 مللي لمدة 3 مرات. الأطفال من سنتين إلى 6 سنوات بتكون 2.5 مللي من مرتين إلى 3 مرات. الكبار طبعا بتكون 3 مرات تصل إلى 10 مللي. طبعا سعره 10 جنيهات. النهارده كنا في رحلة مع برونكوتيك أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية للقضاء على مشكلة السعال، وخاصة السعال اللي بيكون مصحوب بالبلغم. لو جينا نتكلم هنشوفه هو مهدئ للسعال وطارد للبلغم كمان. برونكوتيك طبعا في رحلتنا العلمية. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية. لكم منا كل التحية.